السلام عليكم. طبعا اليوم انا جاية تسوق، جولة تسوق بسوق الجاينيزي او الصيني نسميه احنا هنا. طبعا هنا هواي يسالون البنات على الزبيدي، هذا هو الزبيدي شكله، هذا هنا اسمه وهذا السعر مالته. طبعا هو احجام يجي واشكال. شوف هنا هاي غير سعر، طبعا يصير الوزن اقل هنا. زين شلون نشتري زين؟ طبعا هنا من تشوفون الراس ما بيه سواد، يعني هذا زين ما مورود. شوف هذا شكله هنا عندي، هاي شوف شكلها مبين بيها، هاي ممرودة تصير. هنا هذا السمك مال الحمام، طبعا هذا اللي مقشت السمك اللي سويته. هواي بنات يسألون شلون شكله يصير، هذا شكله. وهذا موجود هنا احجام واسعار. شوفوا هاي مكان خاص بيه، هاي هنا اقل الوزن. شوفوا هذا الشكل. طبعا البنات الموجودات في امريكا هنا تشوفون هاي انواع السمك واشكال. شوفوا خواتي هنا هذا نوع الشانك، هذا شكله هم موجود بالعراق مال قل، احنا دائما نجيبه. هذا شكله وهم اسعار ووزن. هنا هذا هم شكل، بس انا ما اجيبه، يعني هاي الاشكال ما ياكلونها اولادي بالبيت، بس الشانك والزبيدي والصبور اجيبه. هنا مثل ما تشوفون هذا البلطي هنا fresh طبعا، وهذا الزبيدي هم fresh. هذا هنا القسم كله fresh. هنا خوات هاي القسم كله للبهارات مال الهندية، هاي اللي استعملها انا كلها، اجيب من عندها، يعني مال لحم، مال دجاج، مال يعني شوفوا اسمائهم عليها والشكل حاطينها، مال خضروات كلها هنا بالتشاينيزي الدولار 19 سنت كل واحد. شوفوا اسعارها كلش رخيصات وطيبة. هاي بهارات مال حميسة شكلها هذا. ومن هنا هاي بهارات برجر مال دجاج، هاي بهارات مال كفتة، دائما يقولون البنات بهارات، هاي بهارات الكفتة. شوفوا بهارات لحم هنا، هاي بهارات برياني، هاي بهارات برياني لحم، يعني هاي هنا كبة، كباب، لحم. شوفوا هاي البهارات اشكال بيها، كل هاي البهارات بس تكون كلش حارة. انا اخذت هاي النوعية اثنين لان عندي من نفس هاي البهارات موجودة بالبيت. هاي بهارات هنا لحم، مرق ما مرق. شوفوا هاي مال دجاج، هاي هنا مال باذنجان وخضروات، هم البهارات هم طيبة. هاي البهارات هنا موجودة اذا تردون باقي، يعني مثل العربية، كاري، شغلات هنا تلقونها. واكو مرات تجي موجودة عنب، بس انا انصح بالهندية اطيب، لا تخلون هواي، قليل خلوه بس للنكهة. هنا الالوان السائلة هاي غير الوان، هاي شكلها هنا وهذا واحد. شوفوا انا راح افتحها لكم لان اشتريتها انا. هذا لون اصفر، طبعا هنا يجي 4 الوان. هاي للتمن اذا تبدون تسوون تمن الوان لان هو سائل، 4 ألوان دي. شوفوا هاي هنا موجود بقسم الطحين وقسم. شوف خواتي هنا هاي غير موديل العجانة، هذا شكلها. طبعا هذا الموديل جديد جاي، وهاي اسعارها تقريبا، هاي الخضراء 300 دولار هذا سعرها. وهاي هنا البنفسجية كل نفس السعر طبعا، بس الالوان تختلف ونفس النوع ونفس الموديل. هاي هنا وحدة صغيرة بس، هاي مال كوكيز مال كيك، يعني مثل الخلاط. وبيها كاسة تصير صغيرة، يعني مو مثل هاي الكيتشن ايد. شوفوا خواتي هنا طبعا هاي مال تزيين الكيك، هاي القوالب الفارمة صغير. طبعا هاي تصير للداطي، هواي بنات يسألون عليها. هاي احجام كبيرة تصير. شوفوا سعرها ب8 دولارات تقريبا، بيها 12 كيس مال تزيين الكيك والفارمات بيها هاي. طبعا هنا عندي هاي هنا الوان سائلة تجي 4، شوفوا 4 بيها تجي سائل. هاي اللي اخليها على التمن، 4 الالوان هاي هنا موجودة، وهذا السعر، وهذا نوع وهذا نوع. وهاي هنا ال sprinkle، هواي بنات يقولون شنو ال sprinkle منين تستعمليه. هاي شوفوا هنا قسم خاص، طبعا هاي قسم هنا بتارجت، هاي مال الكيك، قسم مال الكيك واشكال. حتى هاي هنا الكيك الجاهز، شوفوا هاي هنا اشكال الكيك من هناك يبدي. أنا الكاكاو اللي أستعمله هذا اللي كاكاو ليمون، طبعا هذا أصفر وهذا أخضر فاتح وأخضر طوخ وأزرق، طبعا كل الألوان موجودة هنا. هذا اللي يتموع الكاكاو اللي دائما أستعمله، شوفوا. وهاي أسعارهم هنا موجودة. وهاي هنا مال تزيين الكب كيك بعدها، والقوالب مال الكب كيك، لأن هواي بنات يسألون. وهاي هنا ورق الزبدة، شوفوا هاي ورق الزبدة هنا موجودة، خليها وياها. هنا هذا القشطة، طبعا هنا تشبه قشطة البوك، بس تصير أطيب هاي من عندها وأرخص، $1.72. هذا شكلها الجوة. وهنا هاي مال تزيين حليب مكثف، هذا القسم طبعا بتارجت. شوفوا هنا هاي هنا فراولة، طبعا مال تزيين الكيك. هاي العلب هنا اشكال مال تشيز كيك، مال كيك. هاي هنا قسم طبعا مال خاص مال تزيين مال الكيك. خواتي هنا هاي ورق الزبدة، طبعا اللي استعملها كل زينة وتجي بالجملة. هاي تقريبا $5 سعرها. هاي نوعية ما تدخن وزينة بالفرن. شوفوا هنا هاي نوعية الطحين اللي استعملها، دائما البنات يسألوني على نوع الطحين. طبعا هذا نوع الطحين جميع الاستعمالات انا استعمله حتى للكيك، وكلش نوعية زينة. طبعا اجيبه هذا الكبير، كيس الكبير. وهنا هذا سعره $9. طبعا من سمس كلاب انا اشتري من الجملة. شوفوا هذا اسمه. خواتي هنا هواي يسألوني على مود التمن شنو النوعية اللي استعملها. هذا التمن رويال استعمله، هذا شكله. هذا سعره هنا تقريبا $20 السعر مالته. وهذا المحل هنا طبعا سمس كلاب، انا اشتري من عنده بالجملة.